هلا بنات، تعالوا نبدأ روتيننا اليوم. أول شي غسلت وجهي وهسه راح أزيل اللاستيكات. بعد ما غسلت وجهي بالغسول راح أخلي مرطب. بنات، هذا اللي طلبتوا شكله المرطب. راجعتوا للامتحانات مال نص السنة لو بعدكم؟ لا، بس أنا بعدني. شنو شعوركم ونص السنة قربت؟ احكولي بالكومنتات. هاي بس الفصل الأول وأقرأ امتحان الشهري مال الطبيعيات. وهسه راح اخذ rest، اتغدى وارجع اكمل. هذا معون فواكه حضرته لي ورا الدراسة. غششيني. هسه ناخذ دجاج. اليوم اخذتين، يلا جاهزة؟ وهاي الشكل النهائي. هسه راجعين من البيت. تعالوا اشوفكم شنو جبنا اني وماما. اول شي ماما جابت بوت. شو العافية حياتي. وجبت ذني الجفوف، وهاي الجفوف، wow هيج تكون. ماما جابت هاي الربطة، باعوا الجمال يموتن. بنات، باعوا هاي تموت. شوفكم مال دانا. اعطوني رأيكم بالكومنتات. ماما جابت صبغ، جابت powder، lipstick، جابت مال حواجب، جابت. بنات، جبنا هذا الماكنتوش كلش طيب. طبعا جبنا شغلات بعد بس نسيت اصور لين يخلص الفيديو. bye.